انتوا نورتونا والله يا طنط، بجد البيت نور. ربنا يخليك يا حبيبتي. وميرسي قوي يا عمو على العزومه الجميله دي. حبيبتي حضرتك بقى يا استاذ عارف بتشتغل ايه؟ انا بشتغل، لا انا دلوقتي مش بشتغل، انا دلوقتي معاش، بس كنت يعني بشتغل في مكتب بتاع طبع رسائل علميه الماجستير والدكتوراه، بصح اللغه العربيه وبشتغل سواق على اوبر، بس دلوقتي ساعات يعني ساعات بشتغل وساعات مش بشتغل. انا بقى عمري ما اشتغلت، كنت دايما ست بيت. الله اكبر. حضرتك بقى بتحب تاكل ايه؟ اكل؟ بابا بياكل كل حاجه تقريبا، يعني انا ما افتكرش في مره انت قلت على حاجه ما بتحبهاش، صح؟ لا ما بحبهاش، ما افتكرش. بياكل كل حاجه. دي صدفه حلوه قوي. ماما كمان بتاكل كل حاجه برضو، عمرها ما قالت على حاجه. لا يعني جنه ونعيمه ان شاء الله. ايه الناس اللي في وجه بني ادم بياكل كل حاجه ربنا بيدخله الجنه، دي حاجه معروفه. ايوه اه طبعا. قول الكلام لطيف. بقول لك جزمه ضيقه. قول كلام لطيف. هو حضرتك عندك كام سنه؟ ابوكي ماله بقى؟ ابوكي ماله؟ واتش إت، ما تخليش حاجه تفوتك.